كروكيت بالدجاج والموتزاريلا بطريقة راقية ورائعة. راح نروحوا مع بعض نشوفوا المقادير وطريقة التحضير. السلام عليكم، اليوم من مطبخ شهيوة تيفي راح نحضروا مع بعض باذن الله لي كروكيت تاع الدجاج بالموتزاريلا. باش نحضروا هذه الوصفه نحتاجوا صدر تاع الدجاج مقطع بهذا الشكل، نحتاجوا صفار حبه بيض، عصير ليمون، نحتاجوا ملح، نحتاجوا بصله قطعه صغيره تاع بصل، نحتاجوا سنينه ثوم. بالنسبه للتوابل نحتاجوا نص مغرف صغيره كركم، مغرف صغيره زنجبيل، نص مغرف صغيره فلفل كحل، ونحتاجوا مغرف صغيره راس الحانوت، نحتاجوا معدنوس مقطع، ونحتاجوا موتزاريلا. انا راح نستعمل هذه النوعيه شيمه. اذا راح نبدا على بركه الله. راح نرحي هذا الدجاج، الصدر تاع الدجاج نرحيوه، راح نضيف عليه الصفر تاع حبه بيض، راح نضيف الملح، نضيف التوابل اللي عندي، نضيفوا البصل والثوم، نضيفوا عصير ليمون. هنا نحتاجوش عصير بزاف تاع الليمون، غير شويه حوالي مغرف كبيره. اذا راح نضيف المعدنوس، راح نرحي هذا الخليط تاعي كامل. اذا انا هنا راح نضيف نكمل البياض لانه ما كفانيش هذاك الصفار. نتوما اذا عندكم كميه قليله تستعملوا غير الصفار بوحدو، واذا كميه كبيره تزيدوا معليش البياض. اذا بعد ما رحيت الخليط تاع الدجاج هاوليكم هنا يعني ترحوا حتى تحصلوا على عجينه. راح نجيبوا وعاء نفرغوا فيه هذا الخليط. اذا هاوليكم الخليط تاعنا. راح نجيبوا الموتزاريلا، راح نقطعوها. هنا برك ملاحظه، يعني انا هاد الموتزاريلا سبق ونعت لكم هاد النوعيه، وانا اكثر حاجه عجبتني في هاد الموتزاريلا انه يعني كما نعرفوا لي موتزاريلا ما فيهش حتى ذوق، لكن هاد النوع تاع الموتزاريلا عنده ذوق. اذا هاوليكم راح نقطعوه. كما سبق وذكرت انه هاد الموزاريلا يعني طبيعيه 100% بدون مواد حافظه، وهذا اكثر شيء عجبني فيها، ومصنوعه بالحليب البقر 100%. ان شاء الله تجربوها لاني متاكده انها راح تعجبكم. اذا بعد ما حضرت الموزاريلا تاعي والخليط تاعي راه واجد، راح نجيب شويه زيت هكذا باش يسهل لي شويه العمليه. راح نجيب طبسي باش نحط فيه. نبداو نشكلوا لي كروكيت تاعنا. اذا راح ندهن شويه يدي بشويه زيت، راح نبداو نشكلوا لي كروكيت. راح نفتحهم بهذه الطريقه، نحط الجبن ونحط الموتزاريلا، راح نغلق عليه. هنا لازم هذا الموتزاريلا تغلقوا عليه مليح. اذا هاميكم بهذه الطريقه راح نحطهم في طبسي. اذا راح نكمل نشكل باقي لي كروكيت، راح نكمل نشكلهم كامل بنفس الطريقه ونعاود نولي لكم. بعد ما شكلت لي كروكيت تاعي الان راح ندخلهم للمجمد مده 15 دقيقه حتى يشدوا رواحهم ونعاود نولي لكم. اذا بعد ما جبت لي كروكيت تاعي من المجمد كما راكم تلاحظوا راهم شدوا رواحهم. هنا راح نجيب حبه بيض، راح نضربها شويه هاد الحبه تاع البيض ونزيد لها قرصه ملح، نديروا قرصه فلفل كحل، ونحتاجوا فارينه باش نرمدوا فيهم لي كروكيت. وهاد الفارينه راح ندير لها رشه راس الحانوت، ونحتاجوا لا شابلير هاي ليكم. اذا راح نضرب الحبه تاع البيض، كنا نرمدهم في الفارينه، نحطها في البيض، ومن بعد راح نحطها في لا شابلير. هنا راح نجيو للحبه تاع الكروكيت، راح نشكلها الشكل اللي نحبوه. اذا نشكلوهم
راح يسهلوا لنا العمليه. هذيك لا شابير نسقمهم مليح. اذا هاي لكم راح نحطها في طبسي. بعد ما كملت شكلت لي كروكات تاعي كامل بهذا الشكل كما راكم تلاحظوا. راح نجيو نقلوهم. انا هنا حطيت مقله فوق النار فيها زيت. هنا لازم تكون زيت غزيره، ولازم من الاحسن انه نقلوها في مقله تكون غامقه. راح نخدم الزيت تاعنا تسخن مليح. اذا هنا كما راكم تلاحظوا الزيت تاعي راهي سخنت. راح نزيد نحط الكروكات. من الاحسن انه تكون مقله يعني غامقه هكذا باش يتغمروا لنا كامل الكروكات تاعنا بالزيت باش يطيب لنا الدجاج. راح نحط لي كروكات تاعي، وهنا راح نقصوا عليهم شويه النار، يعني ما لازمش طيبوهم على نار ناقصه، يعني تكون متوسطه هكذا باش يطيب لنا الدجاج. لانه اذا درنا نار قويه راح يتحمر الدجاج تاعنا بالخف وما يطيبش يقعد من الداخل ني. اذا بعد ما طابوا لي كروكات كما راكم تلاحظوا راح نحيهم. نهملكم كما راكم تلاحظوا لونهم يشهي. هامليكم هنا مازالوا سخونين. انا راح نعطيلكم يعني الطريقه تاع التقديم تاعهم. هنا اللي يحب يرافقهم مع اللي يحب يقدمهم مع الرز ولا شلاضه بهذه الطريقه. ونحطوا الكروكات نديرهم ليكم. وانا هنا راح نخدم لكم واحد الكريمه تجينا بالفرماج. انا هنا عندي 3 حبات فرماج بورسيون. راح نزيد لهم حليب. هنا الحليب لازم يكون مغلي، يعني لازم يكون سخون، والفرماج لازم يكون بدرجه حراره المطبخ. راح نخلطهم مليح حتى نتحصلوا على كريمه. واللي تحب تميكسيهم انا عندي كميه قليله نخدمها غير بيدي. تحب تستعمل ميكسور تستعمل ميكسور. اذا راح نخلطهم حتى نتحصلوا على كريمه. اذا هاي ليكم بعد ما تحصلنا على هذه الكريمه راح نفرغها فوق الكروكات بهذه الطريقه. هذا الطبق يعني كمقبله، خصوصا يعني يصلح بزاف في شهر رمضان. راح نزينوها بشويه معدنوس. ان شاء الله تعجبكم الوصفه تاع اليوم، واذا عجبكم لا فيديو ما تنساوش ديروا لي جيم واشتراك في القناه حتى يصلكم كل جديد من وصفاتي. ونلتقي في فيديو جديد والسلام عليكم.